الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائنا متابعين قناتنا. اليوم جبنا لكم وصفة جديدة كلش حلوة وغريبة ومميزة وطعمها كلش طيب. طريقة تحضيرها سهلة وموادها بسيطة ومتوفرة بكل بيت. اليوم راح نسوي لكم أكلة روسية، أكلة الشيش برك. أتمنى تتابعوني. نجهز الحشوة اللي عندنا. أول شي نبدي نقلي اللحم، ننزله على طاوة بيها زيت. نبدي باللحم ليش؟ لأنه اللحم هذا ضروري يكون بيه دسم وإلياف، فمن أقلي أنا على النار بالبداية راح ينزل طعم الدسم ويصير ويا الأكل يصير طعمه أطيب. شوفوا بدأ ينزل دهن اللحم. هسه ننزل عليه البصل دائما ضيفي عليه ملح، ضيفي عليه فلفل أسود على مود يستوي عندك ويذبل بسرعة. برشة من الفلفل الأسود وننزله على اللحم، نقلبهم على النار إلى أن يستوي البصل. حتى نحضر العجينة نحتاج كوبين من الطحين الأبيض الصفر، يعني الطحين المتعدد الاستعمالات، طحين المعجنات. أضيف عليه لكل كوب معلقة صغيرة من الملح، لكل كوب معلقة زيت. أبدي أعجن المكونات بمي درجة حرارته اعتيادية. كمية المي تبقى حسب نوع الطحين، فأنا أصب شوي شوي وأعجن إلى أن أصل على القوام اللي أريده، اللي هو تكون عجينة قوامها متين متماسك، مو عجينة لينة كثير، لأنه إحنا راح نحتاج إنه نفرشها ونعملها رقيقة، فتكون العجينة متينة. أبدي أعجن العجينة، ولو حابة الكمية أكبر تضاعفين المكونات حسب الكمية اللي أنت تريديها. شوفوا حبايبي العجينة متينة، استمري عجنيها إلى أن تتماسك. كثرة العجن تخلي العجين يصير أحسن. آخر شي خلي شوية زيت على إيدنا. طبعا ضروري كل ما تعجني أي عجنة آخر شي عجنيها بشوية زيت، راح يصير العجين عندك أحسن كثير، وبنفس الوقت راح يتلملم من إيدك من الماعون وتحصلين على نتيجة زينة. استمر أعجنها حبايبي بالزيت، ألملمها. وهسه راح أغطيها وأتركها ترتاح لمدة 10 دقائق ربع ساعة، وإن كان ما بيها خميرة بس حتى ترتاح العجينة ويسهل فرشها ويانا. ارتاحت عجينتنا، راح نبدي نشتغلها. نحتاج لوح حتى نفرش عليه أو صينية أو أي شيء موجود عندك. راح نرش عليه رشة طحين ونبدي نقطع العجينة مالتنا. راح أقطع العجينة على شكل قطع حجم مناسب يسوي لي رغيف على قدر هذا اللوح اللي عندي. قطعناها إلى 4 قطع، وهسه نبدي نشتغلها. ناخذ القطعة ونرش عليها الطحين على الوجهين حتى تنفرش ويانا بسهولة، ونبدي نفرش العجينة مالتنا. نحاول نسويها رقيقة قدر الإمكان، وكل ما حسيتيها بدأت تتلزق ممكن ترشين عليها طحين. راح أستمر بالفرش إلى أن أحصل على السمك اللي أريده. كملنا فرش العجينة. شوفوا السمك مالتها جدا رقيق، شوفوا تخايل تقريبا. هسه أبدي أقطعها بأي قطاعة صغيرة، وإذا ما عندك ممكن كاسة شاي. وحاولي تستفيدين من كل العجينة، لا تضيعيها، يعني قطعيهم واحدة جنب الأخ حتى تستغلين الشغل اللي انت اشتغلتيه. كل العجينة اللي عندك تستفيدين من عندها. أقطع شوفوا بهاي الصورة، شفتوا أرد هذولا أدخلهم داخل هاي وأقطع بالشكل هذا حتى أستغل المساحة اللي عندي كلها. وبالصورة هاي حبايبي راح أقطع كل العجينة اللي عندي، والقطع اللي يطلعون أجمعهم وأرد أدعكهم وأعجنهم مرة ثانية. ناخذ قطعة واحدة من العجين اللي عندنا. أبدي حبايبي أحشيها كمية بسيطة جدا من الحشوة اللي سويناها، وأقفل عليها بشكل جيد بالصورة هاي. شوفوا بالصورة هاي حبايبي راح أسوي كل الكمية اللي عندي. ممكن لو حبيت تختصري الوقت قطعي قطع أكبر باستعمال كاسة أو قطاعة كبيرة، وراح نعمل بيها شكل مختلف ومميز أيضا. سأشوفكم. ناخذ القطعة ونحشيها نفس الطريقة. طبعا هاي راح تختصر علينا الوقت والجهد، يعني راح تعمل عندي قطع كبار بسرعة، راح تخلص عندي العجينة. وبالصورة هاي شوفوا حبايبي أقفلها، تطلع عندي قطعة الشيش برك بهذا الشكل الحلو. أيضا هذا الشكل أيضا هو مستعمل بالشيش برك، فأنت عندك الطريقتين. شوفوا حبايبي وهاي الشيش برك مالتنا كمال حطيناه بصينية مدهونة حتى ندخله للفرن نشويه على الوجه والظهر. شوفوا هذا الشكل الثاني حبايبي كثير حلو مرتب وغريب، وممكن تعملي كمية كبيرة بسرعة بدون جهد كبير. هسه راح نشويهم ونرجع لكم حبايبنا. شوفوا حبايبي شويناها شوي خفيف، ما أخليها تتحمر هواي بس تمسك نفسها، لأنه إذا تحمصت راح يمرر عندي الطعم بعد الطبخ. شوي خفيف بس بهالصورة على الوجهين يكفي. شوفوا حبايبي وهذا الشكل الثاني كثير حلو، أنا أنصحكم بهذا الشكل لأنه مميز وغريب. وهسه نشوف شلون راح نكمل طبختنا. إذا حابين شغلنا لا تنسون سووا لنا لايك واشتركوا بالقناة إذا ما مشتركين بعد، بيكم تكبر قناتنا وتحلى.
وخليكم ويانا، خلينا نشوف شلون راح نكمل طبختنا. نحضر اللبن مالت الشيش برك. راح نحتاج حوالي نص كيلو لبن. لبن الغنم يكون أحسن، لكن إذا ما متوفر ممكن لبن البقر، وكل ما كان اللبن دسم وبيحموضة راح تصير الأكلة أطيب عندي. أنزل هذا اللبن بالخلاط، وإذا ما كان عندك خلاط ممكن تخلطيه بالخلط بالإيد، بس صفقيه بشكل جيد. أضيف عليه زيت الزيتون حوالي معلقتين أو 3 أو 4 إذا تحبون طعم زيت الزيتون يصير طيب وياه. فأنا راح أضيف 3 معالق من زيت الزيتون، ونضيف عليه معلقة ملح. الملح يبقى كميته حسب نوع الملح اللي عندكم وحسب الرغبة انتم شلون تحبون. حبايبي نضيف مي لخلطة اللبن مالتنا. المي يكون مقداره بنفس مقدار اللبن، فأنا ضفت نص كيلو لبن بنفس الكاسة راح أضيف مي. هسه نودي نخلطه بالخلاط ونرجع لكم. بعد ما خلطنا اللبن والمكونات بالخلاط هسه نحطها بالطنجرة على النار. نضيف له أوراق من النعناع ونستمر بالتحريك إلى أن يغلي. وهسه بعد ما غلي حبايبنا استمر بالتحريك وأخليه يغلي لمدة 5 دقائق، وبعدها راح ننزل بيه حبات الشيش برك. ننزل حبات الشيش برك وما أخليهم يغلون هواي، بس مجرد غلوة واحدة غلوتين وأشيلهم بس ياخذون الطعم. وهسه حبايبي بعد دقيقتين 3 من الغليان نشيلها. ناخذ معاها كمية من الصلصة واحنا نشيلها بالصحن. شوفوا ما أحلاها، طبعا طعمها كثير طيب، أتمنى تجربوها. بالإضافة إلى أنه شكلها كثير حلو وغريبة هي هاي الأكلة. طريقة تحضيرها سهلة، موادها جدا بسيطة ومتوفرة بكل بيت. وبهالصورة حبايبي راح أسوي كمية الشيش برك اللي عندي كلها. وهاي كانت وصفتنا لليوم حبايبي، أكلة الشيش برك من أروع ما يكون، أتمنى تجربوها. إذا حبيتوا وصفاتنا لا تنسون دعمونا بالاشتراكات واللايكات وفعلوا الجرس، راح يصلكم من عندنا كل جديد. وألف عافية عليكم.